إن في صوتي دعاء وفي قلبي أمنية وفي كياني ثقة بك وفي شعوري راحة نفس لأنني على يقين بمقدرتك وعطفك بأنك ستأخذني لحياة أفضل ولن أقول علمتني الحياة فمنك قوتي وتفاؤلي وجد هذه ومنك الطريق وإليك الطريق ومن كتابك نتعلم وعلى نهج نبيك نمضي بالحياة فقربنا إليك يا رب إلهي بيدك الأمر كله علمني أن أتنازل وأن أسامح وأن أتقاضى ولا تجعلني سببا لضيق أحد اللهم سخر لي من يكون لي عونا على ما أريد وما لا أريد من أمور الدنيا وأمور الآخرة امور الآخرة والدهم وقلبي ببابي كباك ذليل فذنبي كبير وزادي قليل فمنا عليّ بعافو جميل إلهي وقافت دموعي تسير وقلبي ببابي كباك ذليل فذنبي كبير وزادي قليل فمنا عليّ بعافو جميل يقول سعد ابن يابي وقاص رضي الله عنه قلت يا رسول الله أيّ الناس أشد بلاءه؟ قال الأنبياء ثم الصالحون ثم الأمثل فالأمثل يبتل الرجل على حسب دينه فإن كان في دينه صلابة زيد في بلائه وإن كان في دينه رقة خفف عنه وما يزال البلاء بالمؤمن حتى يمشي على الأرض وليس عليه خطيئة طريق الإبتلاء معبر شاق تعب فيه آدم ورمي في النار الخليل وأضجع للذبح إسماعيل وألقي في بطن الحوت يونس وقاس الضر أيوب وبيع بثمن بخص يوسف وعالج أنواع الأذى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت وأنت على سنة الإبتلاء سائر يقول النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يصب منه والمصيبة حقا إنما هي المصيبة في الدين وما سواها من المصائب فهي عافية فيها رفع للدرجات وحط للسيئات والمصاب من حرم الثواب إلهي وقافت دموعي تسيل وقلبي ببابي كباك ذليل فذنبي كبير فذنبي كبير وزادي قليل فمنى عليّ بعافو جميل إلهي وقافت دموعي تسيل وقلبي ببابي كباك دليل فذنبي كبير وزادي قليل فهنا عليّ بعافو جميل أتيته أجر خطايا السنين أتيته إلى أرحمي الراحمي وكل اعتقاد وكل اليقين بأنّا لديك شفاء العليم اللهم إني أستغفرك لكل ذنب نسيته فأحصيته وتهاونت به فأثبته وجاهرتك فسترته عليه ولو تفت إليك منه لغفرته اللهم إني أستغفرك لكل ذنب وإن توقعت منك قبل انقضائه تعجيل العقوبة فأمهلتني وأسبلت علي سترا فلم آل في هتكه عني جهدا اللهم إني أستغفرك لكل ذنب نهيتني عنه فخالفتك إلي وحذرتني إياه فأقمت عليه فقبحته علي فزينته لنفسي اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يصرف عني رحمتك أو يحل بي نقمتك أو يزيل عني نعمتك اللهم إني أستغفرك لكل ذنب إن عيرت به أحدا من خلقك أو قبحته من فعل أحد من بريتك ثم تفخمت عليه وانتهكته جرأة مني عليه اللهم إني أستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه وأقدمت على فعله فاستحيت منك وأنا عليه فاغفر لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات يا خير الغافرين إلهي وقافت دموعي تسيل وقلبي ببابي كباك ذليل فذنبي كبير وزادي قليل فمنا عليّ بعفو جميل إلهي وقافت دموعي تسيل وقلبي ببابي كباك ذليل فذنبي كبير وزادي قليل فمنا عليّ بعفو جميل أتيته أجر خطايا السنين أتيته إلى أرحم الراحمين وكل اعتقالي